السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الخالق بن حومين في الدرس الجديد في فورماسيون جافا. في الدرس اللي فات كنا شفنا اون انتروداكسيون على جافا، واللي شفنا فيه لا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل اون جافا، l'affichage des messages, le traitement répétitif, ça veut dire les boucles, les traitements conditionnels, شفنا les if, les switch, l'opérateur triangle, etc. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا واحد لا نوسيون اللي ابليكاها جافا واللي هي لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي. بون لا بلوبار جو بارل ديال لي ديبيوتون ما كيفهموش شنو هي بروغراماسيون اورينتي اوبجي. نورمالمون ملي كندوي على هاد لا بروغراماسيون في لومو كيبان لك اورينتي اوبجي. اورينتي اوبجي ça veut dire انني غنبقى نتعامل مع دي اوبجي، ماشي بحال لا بروغراماسيون بروسيدورال كنتعاملوا بدي ستركتور. C'est pareil, mais la programmation orientée objet jette l'ina deux choses, ou bien trois choses. La première des choses jette l'ina l'encapsulation. Ça veut dire quoi l'encapsulation? Ça veut dire أنه عندي واحد لو تريتمون وكنكاشيه بشي حاجة، بحال داك الدواء ديال الدواء هذوك لي كومبريمي اللي كيكون فيهم جوج الالوان. كتلقى باغ اكزومبل بيض وزرق ولا بيض وحمر ولا زرق وحمر اكسيتيرا، كيكون واحد الكوش وديريير عاد باش كتلقى الدواء، يعني الا حليتي كتلقى واحد الغبره هكا كتكون لونكابسيلاسيون، يعني الدواء راه ديريير ولكن راه مكاشي بواحد لاكوش. هذه هي لونكابسيلاسيون. لونكابسيلاسيون يعني شي حاجه كتغطي لي واحد شي حاجه ديريير كتكاشيها. وجات لينا بواحد لا نوسيون اخرى ديال ليغيتاج والبوليمورفيزم. ليغيتاج اللي هو الارث بالعربيه راه باينه، يعني مثلا نتايا طونك انك فيس ولا في كتيريتي مثلا من المير ديالك ولا من البير ديالك، كتيريتي مثلا شي حوايج، مثلا كتيريتي مثلا لو نون ونتايا كتاخد ça veut dire المميزات ديال الاب ديالك ولا ديال الام ديالك، وكيتاجوتاو لك شي حوايج اخرين اللي كيسبيسيفيوك على الاب ديالك. هنايا ان شاء الله يعني ابري غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش كيمر هاد ليغيتاج في جافا، وكيفاش ابليكاو هاد لا نوسيون ديال ليغيتاج في جافا. وكاين لي كلاس ابستريت. لي كلاس ابستريت غادي نحاولوا نشوفوا بعدا اشنا هي كلاس واشنا هما لي كلاس ابستريت. والبوليمورفيزم كيف ما قلت لكم اللي هو ترويزيام بوين ديال لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي. البوليمورفيزم يعني كيكون واحد التريتمون عد لا كلاس مير ديالك، ونتايا طونك انك لو فيس او بيان لا كلاس في كتحاولي ديري واحد لا ريديفينيسيون ديال داك التريتمون. باغ اكزومبل الام ديالك مثلا، يعني لا كلاس مير عندها واحد لا فونكسيون باغ اكزومبل ترافاي. ترافاي باغ اكزومبل كدير التعليم مثلا، دونك لو ترافاي ديال لا كلاس مير هو التعليم. نتايا طونك انك مثلا كلاس في يعني كتيريتي من الام ديالك لا كلاس او بيان لا فونكسيون ترافاي، ولكن انت ماشي استاذ. دوكو غتحاول دير لا ريديفينيسيون ديال الميثود باش تليق ب لا كلاس، باش تليق بك مثلا، وغتقول انا راني ايتوديون. دوكو عندكم ميم فونكسيون اللي هو ترافاي، سوف ان لا كلاس مير او بيان مير ديالك انها استاذه وانتيا راك ايتوديون. دوكو هنايا راه دار البوليمورفيزم. غادي نحاولوا نشوفوا ان شاء الله ابري لي نوسيون ديال لي كلاس، لي نوسيون ديال ليغيتاج، لي انترفاس. كندوي على الفورماسيون بور لي ديبيوتون، l'instanciation, etc. بون كانت هذه غير اون انتروداكسيون على لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي، وكالعاده ما تنسونيش بالدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.